nervous system. اوكي استخدمت هذا المصدر مخيته هنا، يعني اللي عندي انترست اللي يدور في معلومات اضافيه، هذا هو المصدر الموجود هنا. اوكي فخلينا نبدي اول سلايد. The nervous system is composed of two types of cells. اوكي فعندنا هو نوعين من الخلايا اللي يسيطر لنا على النيرفس سيستم، هي نيورونز والجليال سيل. اوكي فالنيورونز شنو معنى نيورونز؟ Neurons are the primary types of cells that associate with the nervous system. اوكي فهي النوع الاول من الخلايا الموجود بالجهاز العصبي، فنعرف انه اهم خليه بالنيرفس سيستم هي نيورونز. They are responsible for the computation and communication that the nervous system provide. يعني هي مسؤولة عن شنو؟ عن عملية الاتصال communication والcommunication والبيانات ما بين أجزاء nervous system والجسم بصورة عامة. So they are electrically active and release chemical signals to target cells. تكون فعالة إلكترونيا، يعني هي تنقل الإشارات عن طريق الكتريك، يعني شلون كان موجود كهربائية and release chemical signals to target cells. يعني أكو بيها فد إشارة كهربائية من جهة، ومن جهة أكو بيها فد إشارة كيميائية تنطيها للتارجت سيل. لأن هي عادة nerve cells مرتبطة بشيء بنسيج من جهة ومن الجهة الثانية بنسيج، فتتصدر عليها عن طريق الchemical signals. Glial cells or glia are known to play a supporting role for nervous tissue. احنا قلنا هسه عندنا أهم خلية هي نيورونز، نجي أنه الخلايا الثانية المساندة هي glial أو يسموها جيليا. لها وظيفة ساندة supporting role for nervous tissue. لها وظيفة مساندة، لكن الأبحاث ongoing يعني موجودة هسه الأبحاث ongoing research versus an expanded role that glial cells might play in signaling. يعني أنه إحنا قبل نعتبر أنه الجليال سيل هي عبارة فقط مساندة، لكن الأبحاث الموجودة هسه اللي جاي تطلع جديد تقول بأنه ما يبلاي a role in signaling. يعني مو بس النيرفس سيلز ممكن أنه تكون لها دور بالسيجنالينج، يعني الجليال سيلز أيضا لها دور بالسيجنالينج. But neurons are still considered the basis of this function. أن النيورونز هي الأساسية. Okay. إحنا احتمال أنه هذه تكون لها دور الجليال سيل بالسيجنالينج، لكن الدور الأساسي بالسيجنالينج هو nervous cells. Neurons are important, but without glial support, they would not be able to perform their functions. على الرغم من أهمية النيورونز وأن هي أهم خلايا موجودة بالنيرفس سيستم، لكن مع ذلك they are unable to perform their functions without the glials. يعني بدون هالخلايا المساندة ما راح تشتغل. ماشي، يعني هي صحيح الخلية الأساسية، لكن بدون الخلايا المساندة لها ما راح تكون لها function. أوكي فهي مقدمة. هسه نحكي على النيورونز. Neurons are the cells that consider to be the basis of nervous tissue. قلنا هي الأساس للجهاز العصبي. They are responsible for the electrical signals. هي وظيفتها نقل الإشارات electrical that communicate information. وظيفتها تنقل المعلومات، يعني هاي الإشارات electrical signals هي عملية نقل معلومات about مثلا ممكن يكون sensation، مثلا يكون إحساس، produce movement or respond to stimuli. يعني نعرف أنه النيرف سيلز أو النهاية عصبية بالأعصاب تنقل لنا شنو؟ تنقل لنا إحساس، ونعرف أنه عندنا 5 sensations وهاي تنقل عن طريق النيورونز، مثلا الsight, hearing, touch, smell, taste. okay فهي all sensation، يعني الخمس حواس ننقلها النيورونز. we also have we have produce movement، يعني هي أصلا أيضا لها دور في الحركة. أيضا إنه إذا صار عندنا أي مشكلة بالنيورونز، أوكي، أي مشكلة بالنيورونز وظيفتها ممكن إنه يصير عندنا
paralysis. Okay. Along with using thought processes in the brain. أيضا a response to stimuli يعني أي تحفيز خارجي راح تنتقل عن طريق النيورونز. يعني مثلا إذا الإحساس هنا sensation مثلا your hand touch something hot or cold راح ينتقل الإحساس عن طريق النيورونز. أيضا thought processes within the brain يعني نقل البروسيسز اللي هي يعني thought الأفكار عن طريق الدماغ أيضا تنقلها النيورونز. An important part of the functions of the neurons is in their structures or shape. وطبعا هاي فيها الفانكشنز اللي تأديها إلها فد هي تركيبها معين، إلها تركيب وإلها شكل معين هو اللي ينطيها هذه القدرة أنه تنطي هذه الفانكشن. So عندنا هسه the three-dimensional shape of these cells make the immense number of connection within the nervous system possible. Okay. فهذه تكون دقيقة. فينطيها عندنا الأشكال الشكل المميز لنرفس cell هو ينطيها الفانكشن. فعندنا هنا مثلا عندنا هنا cell membrane. اوكي فهذا هو cell membrane المادي النيرف. هاي شكل النيرف cell part of the neurons. هاي شكل النيورونز. أهم جزء هنا عندنا cell membrane. هذا cell membrane. عندنا هذا يسمونه cell body. هاي السوما. اوكي عندنا هاي هذا الدندرايتس. هاي تكون بشكل extensions. هذا الاكسونز. اوكي عندنا هذا الجزء الأوليغودندروسايت اللي هي خلايا ساندة. عندنا نود أوف رانفير. هاي الأجزاء يسمونها نود أوف رانفير. وهذا الجزء يسمونه مايلين شيث. أوكي هنا منطقة السينابسز. فمن تنتقل هنا أيضا سينابسز other nerve cells. أوكي يعني هنا تجي الإشارة العصبية من خلية ثانية. هاي بيها سينابسز تنتقل ويا من ويا دندرايتس لهذه النيورون سيل. هاي النيورون سيل أيضا تلتقي عن طريق السينابسز. أما تلتقي بخلية ثانية عم تنتقلها السيجنالز أو أنه تكون مكانها بالنهاية العصبية بحيث تعطينا السنسز. Okay. High part of the neuron, a major part of the neuron are labeled on the multipolar neurons from the central nervous system. هاي أجزاء النيورونز وهاي الأجزاء اللي حكيناها هنا هي الأجزاء الأساسية من النيورونز تكون labeled on the multipolar neurons. وهاي هاي الأجزاء هي جدا مهمة ممكن تحفظوها. multipolar neurons from the central nervous system من الجهاز العصبي. فهي هذا الخلية العصبية ترتبط مع خلية عصبية ثانية. هذا يكون شكلها. قلنا انه النيورونز عم تعطينا الفانكشن المميزه لها تكون بها اشكال. فاحنا هذا الشكل اللي هسه درسناه هذا يكون هذا واحد من الاشكال. احنا نسميه multipolar neurons. اوكي فشكل السيل تكون هاي الشكل تكون multipolar. زين اما اذا كانت هنا نسميها unipolar يعني هذه السيل بها نيوكليوس تكون بها جزء واحد. هذا الجزء فنسميه unipolar. إذا كانت السيل بها جزئين هذا الجزء وهذا الجزء فنسميه bipolar neurons. أوكي بينما هذا الجزء متعودين عليه شفنا اللي يكون dominant يكون الأكثر شكل موجود هو يكون multipolar neurons. The multipolar neurons classification by shape. هذا ترتيبها حسب الشكل. Unipolar cells have one process that includes both the exons and the dendrites. Okay فهذا unipolar have one process تحتوي على الإكسون والدندرايت. البايبولار have two processes. The exons هاي تحتوي على two معناها two processes and exon and dendrites. المultipolar cell have more than two processes. تحتوي على أكثر من processes. نشوف أن هذا هي نفس هاي الخلية بها أكثر من processes. Okay فهي يسموها multipolar اللي هي exon and two or more dendrites. تكون dendrites أكثر من وحدة. يعني شو أكثر من وحدة. بالنسبة إن أكو أشكال أخرى موجودة إن تعطيها الفانكشن عند النيرف سيلز
الخلايا الاشكال السيل الثانية تعطيها الفانكشنز. عندنا مثلا هذا الشكل A pyramidal cells of the cerebral cortex. اوكي هذا البيراميدال سيلز موجود بالسيربرال كورتكس، هذا يكون شكله. بيراميد يعني مثل الهرم، شكله مثل الهرم. اوكي بنجي هسه هنا نشوف other neurons classification، هذا ترتيب تصنيف للنيورونات. 3 example of neurons، عندنا 3 انواع من neurons that are classified on the basis of other criteria، يعني حسب الكرايتيريا بيها، حسب الشيء اللي راح نعطيها هاي 3 اشكال. The pyramidal cells هاي تكون هرمية is a multipolar cells، هاي تكون مثل الهرم وتكون multipolar. إذا multipolar يعني اللي مثل ما قلنا النواة بها أكثر من dendrites، المكان اللي بيه البادي cell body بيه وايد dendrites بسميه multipolar with a cell body that is shaped something like a pyramid، يعني بشكل البادي قلنا اكو cell body، فيكون السيل بادي شكله مثل الهرم، فاحنا شو نسميها pyramid. like pyramid for pyramidal cells، هاي الخلايا الهرمية مثل الهرم pyramidal cells. وين موجودة مكانها؟ موجودة بالسيربرال كورتكس. فهاي ضروري شوي تركزون عليها ذني. عندنا Purkinje cells of the cerebral cortex، هذا الشكل الثاني أيضا موجود بالسيربرال كورتكس بس شكله مختلف، يسمونه Purkinje. The Purkinje cells in the cerebellum was named after the scientists who originally described it. يعني هذا يكون شكلها، بس هذا اسمها واسم العالم اللي هو اكتشفها سماها على اسمه. فهاي cerebral cortex هذه اللي Purkinje cells يكون شكلها متشعب. اوكي يعني من شكل هاي Purkinje وهاي شكلها pyramid. نجي السي، هذا الشكل الثاني الثird shape للنيرف cells the neurons. هذا تكون olfactory cells in the olfactory epithelium and olfactory bulb. olfactory يعني حاسة الشم، فتكون هذا يكون شكلها زين، وهاي تكون به الامتدادات، وهاي تكون مرتبطة هالشكل بحيث تنقل حاسة الشم. هنا مثلا تنقل حاسة الشم إلى الدماغ. اوكي فهذا يكون شكلها. موجودة وين؟ موجودة أكيد بالنوز، بالأنف olfactory cells. C. olfactory neurons are named for the functional group with which they belong، يعني حسب شنو، حسب وظيفتها اللي هي تكون يعني حسب حالة الوظيفة. olfactory يعني شم، فسموها حسب الوظيفة إنه مكتشفوا وظيفتها فسموها olfactory. okay. هسه نجي نشوف هذا الشكل شلون ترتيبها، يعني شلون تكون under the histology، ترتيب الcells together. Glial cells of the central nervous system. Okay, the central nervous system has astrocytes, oligodendrocyte, microglia, and ependydymal cells that support the neurons of the central nervous system in several ways. فهسه نشوف مكاناتهم. عندنا هذه اللي هي قلنا عليها نيورونز، هاي شكلها مالتيبولار، زين قلنا هذا داخلها النيوكليوس، هذا السيل بادي، هاي بيها دندرايتس أكثر من جزء فهي مالتيبولار. هذه هي النيورونز. النيورونز أم تشتغل تحتاج شنو؟ خلايا ساندة إلها. فهسه هنا أول خلايا ساندة الجزء المرتبط بالدندرايتس هنا يسمونه مايكروجليال سيلز. اوكي هاي قلنا الجليد شيء جدا مهم، خلية جدا مهمة في نقل السيجنال، نقل الإشارات بالنسبة لي بالنسبة للنيرف سيلز. أيضا there's other cells that's really important for their functions، يعني الخلايا الثانية مهمة لوظيفة النيورونز. عندنا هاي الأستروسايت، هاي خلية الأستروسايت. اوكي أو هنا الأستروسايت مرتبطة من جزء بالنيورونز، ومن جهة ثانية مرتبطة بخلايا يسموها الابيديمال سيلز. اوكي فهي في شيء مرتبط بشيء في سبيل نقل السيجنال، نقل الإشارات. الجزء الثاني أيضا مهم بالإضافة للميكروجليا والأستروسايت، عندنا هاي الأوليغودندروسايت، هاي خلية اسمها الأوليغودندروسايت تكون مرتبطة بالأكسونز، بالنهاية النيورونز.
هاي أيضا وظيفتها supporting cell، هي خلايا ساندة في transfer the signals of the nervous system، في نقل إشارات الخلية العصبية. عندنا هنا أيضا ependymal cells، هذا ependymal cells هذا شكلها أيضا مرتبطة بالأستروسايت، ووظيفتها في كل خلايا مساندة supporting cells and transporting the signals between the nervous system. Okay. فإذا أخذنا histology sections to study and staining the cross section through the cerebral cortex يكون هذا شكله. Okay. من خلال الcerebral cortex. نجي هنا إذا أخذنا layers of the cerebellum راح نشوف البركنجي cells هنا على شكلها، ونشوف أنه cerebellum تكون متكون من 3 layers. okay. first layer هي molecular layer، عندنا هذا بالنص هي central layer هاي الوسطية. okay. نشوف هنا هاي البركنجي cells قلنا صرفنا عليها هاي بشكلها، أعتقد هاي under 40 ما في شيء واضحة تضاريسها، بس هي هاي البركنجي cells موجودة داخل منطقة السنترال layers. إذا أجينا جوا الانر granular layers هاي تكون الطبقة الثالثة من السيربلوم، هي الانر granular layers. ماشي؟ هاي المحاضرة. Any questions? Still there؟ عندكم سؤال؟